وفاز الزمالك ببطولة كاس مصر 29. البطولة اللي بتمثل قبلة الحياة لإدارة النادي، للجهاز الفني واللعيبة، لكل أسرة نادي الزمالك، وتحديدا وأكتر للجماهير المخلصة اللي كل ما زادت المحن داخل نادي الزمالك كل ما بيزداد إصرار هذه الجماهير على دعمه. ودي معادلة غريبة جدا جدا ينبغي أن تقدر من الإدارات أو من الإدارة تجاه هذه الجماهير. مكسب خرج الزمالك من نفق مظلم طويل. الخسارة كان ممكن تطول هذا النفق ويحتاج الخروج منه إلى وقت طويل إلى أن تظهر أو يظهر شعاع أمل جديد يمكن ينور الطريق. المكسب وراه طبعا مجهود كبير جدا من اللعيبة، إصرار منهم، دافعوا عن كبريائهم بشكل كبير، أداء مميز لأيمن الرمادي اللي يستحق كل التقدير والاحترام والإشادة. أيضا بالتأكيد الإدارة حاولت وصمدت على أمل إنه يبقى في حاجة تخرج بها كرة القدم من الموسم. كان موسم فاشل على الألعاب الجماعية، كمان يمكن بطولة أو اتنين فقط لا غير، وبالتالي كرة القدم كان ممكن تنور الطريق شوية، وقد نجحت إلى حد ما، ولكن ما يزال هناك الكثير اللي ممكن هو يتقدم. أمر طبيعي جدا جدا أن تكون فرصة الزمالك كبيرة، فرصة الزمالك بجماهيره بشيكابالا الذي يستحق فعلا أنه ينال من التقدير والاحترام اللي يرد له اعتباره في كتير من المواقف السلبية. موقف جميل جدا جدا بأنه محمد عبد الشافي هو اللي تسلم الكاس، حاجة ده برضه شكل من أشكال التمدين. بطولة ما يزال حواليها لغط، رغم ان هي واضح جدا ان كان في تكافؤ وكان في صراع على البطولة، لكن هناك البعض اللي بيفسر على ان هناك كانت مجاملات من بيراميدز للزمالك ردا لجميل الزمالك وجماهيره التي وقفت مع بيراميدز في نهائي دوري ابطال افريقيا. لكن الكلام ده كلام فاضي، لو مشينا في السكه دي هنرجع لورا وهتلاقي اللي بيقول الكلام ده بيترد عليه ويخش لك في ماتش فاركو ابو 6 وماتش انتاج الماتش البنك الاهلي اللي فيه 4، وهنخش بقى في مساله مقارنات كلها تشير الى عمليات تفويض غير موجوده. لكن هرجع لماتش بيراميدز الزمالك، الناس البعض اللي بيتكلم فيه بيبني على انه كان في مداعبه بين هاني شكري او مجلس اداره نادي الزمالك وممدوح عيد المدير التنفيذي لنادي بيراميدز في العزاء بتاع والدة الأستاذ عمرو الجنايني، والدته الله يرحمها، بيهزر معاه احنا شجعناكم، شوف الماتش بتاع اللي جاي بتاع بيراميدز ده، هي دعابة بتتقال قدام الناس كلها، فسرت أو بتتفسر بشكل سيء جدا جدا. والمداعبات دي على فكرة أو الدعابات دي بتتقال بشكل اكتر من كده بين الاصدقاء او بين المتنافسين اللي بينهم مساحه من العلاقه اللي تخلي الكلام يمشي في سكه حلوه. لكن طبعا مدارس الاصطياد في الماء العكر بتشتغل وتتناول القصه بشكل كبير. لكن اعتقد انه المتابع واللي شايف واللي حس واللي اتفرج هيلاقي انه المباراه كانت ماشيه بشكل مشرف جدا جدا، متحضر جدا جدا من ممدوح عيد وهو واقف على المنصه بيسلم على لاعيبته وبيشد على ايديهم وبيحييهم على المجهود اللي عملوه. وعلى فكره بيراميدز اكتر فريق في الدوري المصري ارهق، لانه طبعا مباراته كانت متلاحقه وما كانش فيه طبعا اي اشاره الى ان بعض المباريات تتاجل. لكن كويس، حاجه جميله جدا جدا انه بيراميدز يكمل والدنيا كلها كملت، عشان السنه الجايه محدش يقدر
يقول بن في مسألة أجل لي أو ما تأجليش. أعتقد إن اللي جاي هيمشي بقى على المزورة والمسطرة، مفيش أي تأجيلات. وزي ما ممدوح عيد كان بيحيي لعيبته وحيي لعيبة الزمالك، ده حاجة بنشوفها في كل البطولات الكبيرة العالمية والدولية، إن في روح رياضية. النهارده الروح الرياضية بتفسر في الملاعب المصرية وما بين جماهير بعض الجماهير المصرية على إنه ده سلوك مشين. شفتوا الكارثة، شفتوا المصيبة، إن الصح ده بيفسر النهارده على إنه غلط، وهناك من يصدق هذا الغلط. كل سنة وانتم طيبين، وعيد سعيد عليكم، وإلى اللقاء.